حامد، واهلا وسهلا فيكم بقناتي. لليوم اليوم بدي اقدم لكم مش makeup look كاملا، بس الروج. الروج inspired من Pat McGrath. Pat McGrath هي makeup artist عالمية، انشهرت كتير بالتسعينات، وهلا صارت في boom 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 ضجة على الانستغرام. بس هي معروفة كال editorial work بالتسعينات. هي اللي بلشت ال editorial work اللي بتشوفيه على ال runways، اللي بتشوفيه بال magazines، ال makeup الغريب. وانا عاشقة الميك اب الغريب. اذا بتفوتوا على الانستغرام تاعي على Beauty by Aya بتلاقوا انه مش كل شيء بعمله او cute وحلو ومهضوم هي والشرحة العين بس. No، حبيت انه اقدم شيء مختلف، اقدم شيء غريب، كوني انه هلا بشتغل ب NYX Cosmetics، so I love to be creative. Pat McGrath فيك تشتري ال products تاعها على ال website تاعها وعلى Sephora. شوي غاليين، so that's why انه انا عملت هيدا ال look مش من Pat McGrath products. قدمت لكم شيء انه تقدروا تجيبوه من NYX، من انابيل، من Stila، انه تقدروا تحصلوا عليه بالبيت، او فيك تجيبيه من برا بس ب price كتير معقولة، يعني مش كتير غالي. ال makeup products تاعها هن lab inspired، يعني مش مثل حمرة بتشتريها من السوق عادي. بتحسي انه لما عم تستعملي ال products تاعها كانه هي اللي عم تستعملهم backstage قبل ما العارضه تطلع على المسرح. So بحس انه بدك تخلطي وبدك تحطي يعني بدك تكوني اكثر شيء فهمانه بالميك اب اللي عم تستعمليه، خاصه اذا عم تستعملي ال makeup artist العالميه المشهوره الفهمانه بال editorial work. لازم تستعملي، لازم تعرفي كيف عم تستعملي her products. Wow، التعبير مش كل قد سهل. Okay، please ما تنسوا تشتركوا على قناتي، خليني اوصل لل100,000. I'm so excited اذا بوصل. بحبكم كتير. تابعوني على السناب شات، تابعوني على الانستغرام، كل شيء بده يكون بال description box below، وال products اللي استعملتها كله كله بال description box. ما بدي اطول عليكم كتير. اذا حابين تعرفوا كيف حصلت على هيدا الروج خليكي متابعه. اذا حابين تعرفوا كيف، اذا حابين تعرفوا كيف حصلت على هيدا الروج، خليكي متابعة.